السلام عليكم المتابعين الكرام. تهديد من الرئيس الجزائري للمغرب بعد قتلهم الشابين المغربيين في الحدود البحرية الجزائرية. ثم قال الرئيس الجزائري هذا انذار للشعب المغربي فقط، والحدود البرية البحرية الجزائرية خط أحمر، واعتراف كامل للرئيس القوات البحرية بقتله الشابان على الحدود الجزائرية. اللي تعدى علينا يندم على النهار اللي زاد فيه، لأن احنا ما نحبسوش. دولة حمقاء ما عندها ما تخسر. هاد الكلاب هادو فيها على المسؤوليه ديال فرنسا، رانا عارف راسي اش كنكتب في مياه اقليميه جزائريه، حمار خاص عند الدوله. كنا راكو هاملين ولا خرجونا كاع من البحر ديونا للحبس وما تقتلوش هذوك الجوج مساكين. سيد الرئيس، التوترات الاخيره بين الجزائر والمغرب، احنا المهم صراحه بعباره شعبيه اللي يحوس علينا يلقانا. الشعب الجزائري والشباب الجزائري نصو تيموت في البحر غرقان تياكلوا الحوت، ونصو تيموت قهرا وجوعا، ونصو شاد الصف على الحليب والبنان. مسلمين احنا ماشي غدارين، مات وليدي ما صاب لا باب له ما يترقوا فيها وليدي وعنده الجبنيات. يا ربي يا ربي وعلاش يا ربي شوكتني في وليدي يا ربي. الاخ الصحفي قبيله سولني الاعلام الجزائري اليوم تيروج بان ذوك الشباب يعني مروجين المخدرات. بالله عليكم، الجزائر تنفق المليارات على الاجهزه وتشتري من روسيا ولا السلاح ديالها، كيفاش ما قدرتش تشوف هذا الجيسكي شنو هاز؟ يعني ما يبقاوش يعطيو تبرير. هناك استفزاز الى الدوله المغربيه عن طريق هذه القضيه هذه اللي وقعت. حنا بغينا نفهموا الناس عاوتاني ثاني حاجه بان الجزائر اللي حاكمه مافيا، ما حكماش، ما عندناش مؤسسات، عندنا مافيا تنهبوا الاموال تاع ديك البلاد. وانا اليوم كجزائري فوق الاراضي المغربيه تنطالب الشعب الجزائري بانه ينوض يحرر راسو من هذه المافيا هذه الجزائريه اللي هما تيستغلوا الاموال يعني البترول والغاز الجزائر من اجل الخدمه المصلحه ديالهم. وكاع المسؤولين الجزائريين اكثريه ولادهم عايشين في اوروبا في اسبانيا دايرين المشاريع مقابل الشعب الجزائري والشباب. حنا هاملين نفهموا بلي حنا هاملين، نقولوا لنا روحوا راكم في الجزائر، روحوا تروحوا، ولا ديونا كاع خرجونا في الشط وديونا للحبس. ما تقتلوش علاش الرصاص تشيروا بالرصاص. سيد الرئيس، التوترات الاخيره بين الجزائر والمغرب، احنا المهم صراحه بعباره شعبيه اللي يحوس علينا يلقانا. celui qui nous cherche nous trouve, nous ne cherchons personne. بالتالي هذا النظام مجرم، هذا نظام حساباته دائما خاطئة، حساباته يظن بها أنها ستخدم أو تنجح مخططاته الشيطانية. تكلار السيد الرئيس، التوترات بين الجزائر والمغرب شهدت ما يسمى بوساطة من بعض الدول وبعض الشخصيات البارزة. ما تعليقكم على هذه الوساطة؟ ما نقبل حتى وساطه، قبلنا حتى وساطه. ووزير الخارجيه لما مشى الاجتماع تاع رؤساء الخارجيه تاع الجامعه العربيه، كان ترأسها انسان طيب جدا ونحترموه، وزير الخارجيه الكويتي. في البدايه قال هذه النقطه لا تدرج في جدول الاعمال، ما تساويش بين الجلاد والضحيه، بين المعتدي والمعتدى عليه. وبغيت ناكد لكم على انه الوقفه كتجي على اثر القتل العمد مع سبق الاصرار والترصد اللي قام به النظام الجزائري. احنا ماناش غالطين، احنا كان رد فعل وقعت فيه امور من المفروض ما تكونش في حق مواطنين مدنيين عزل ما حاملين لا سلاح ولا كانت عندهم نيه ديال التهريب كما ورد في مضمون البلاغ ديال وزاره الخارجيه الجزائريه، ولا كانت عندهم شي اهداف ديال الاساءه للسلطات ولا المواطنين الجزائريين. بالعكس، تاهوا في البحر وعلموهم، الناس تشاوروا مع المسؤولين ديالهم، طلقوا عليهم الرصاص ببروده الدم. كنعتبروا هذه اولا من خلال هذه الوقفه هي جريمه ضد الانسانيه، ولكن مش حنا السبب. امام منزل عائله قيسي اللي جيت نأدي لها واجب العزاء، وانا بكل صراحه يعني احس بواحد الحسره والخجل في نفس الوقت، لان قيسي قتل برصاص حرس الحدود الجزائري، يعني حرس حدود الدوله الجزائريه، وهذا امر مرفوض وغير مقبول. هذه الجريمه كامله الاركان، هذه الجريمه النكراء التي ارتكبت في خرق سافر للقانون الدولي تأكد على ان نظام العسكر
يريد جر المنطقة إلى ما لا يحمد عقباه. اون شيرش بيرسون، بصح اللي يحوس علينا راه يبدا هو والله ما تنتهي. دولة حمقاء ما عندها ما تخسر. واش دابا بالله عليكم واش نتوما باغيين الحرب ما بين المغرب والجزائر؟ خيار بليد بالنسبة للمغرب، خيار غبي. حنا عندنا ما نربحوا لنا لقدام، عندنا استثمارات أجنبية مباشرة، عندنا الفوسفات اللي واقف عليه العالم كامل، عندنا الجبل ديال التروبيك، عندنا 100,000 حاجه، الطاقات المتجدده، 100,000 حاجه باغيين نخدموا عليها في هذه البلاد، وحنا يلاه كنسلكوا راسنا ولا نخرج من عنق الزجاجه. دخل الحرب مع حماق. ونقسم بالله كرئيس الجمهوريه الجزائريه، الشعب الجزائري والشباب الجزائري نصو تيموت في البحر غرقان تياكلوا الحوت، ونصو تيموت قهرا وجوعا، ونصو شاد الصف على الحليب والبنان. نظام العسكر لا يريد الخير لهذه المنطقة، ويحاول أن يزرع الفتنة والبلبلة، ولعل وراء هذه الجريمة يفتك ردا مغربيا يوظفه في الداخل الجزائري، خصوصا وأنه أثبت عن فشله في إدارة الدولة، أثبت على أنه نظام ليس نظام راشد، حول الجزائر إلى دولة ما عندهاش وزن، إلى دولة ما عندهاش هيبة، إلى دولة حرس حدودها يقتل العزل والأبرياء برصاص، يعني يعدم ناس ما همش مسلحين، ناس سياح جاوا يفوتوا العطل نتاعهم في السعيدية وجاوا يشوفوا عائلاتهم. جريمة نكراء نعبر عن تضامني المطلق مع عائلات الضحايا. اللي تعدى علينا يندم على النهار اللي زاد فيه، لأن احنا ما نحبسوش. دولة حمقاء ما عندها ما تخسر. هاد الكلاب هادو كتستوجب بالضرورة المتابعة والملاحقة المسؤولين اللي قاموا بهذا الفعل والمرتكبين واللي عطاو التعليمات في هذا الإطار من المسؤولين، لأنه مما لا شك فيه البحرية العسكرية ديال الخفر السواحل تابعة النظام العسكري الجزائري تشاورات مع المسؤولين، خداو الرأي ديالهم، قاموا بما قاموا به دون الرجوع إلى القواعد والتقاليد المتعارف عليها في حالة الحرب والسلم. شخص لما كيحمل الراية بيضاء ما كيتيريش فيه الإنسان، وكان يمكن يعتقلوهم، كان يمكن يقدموهم للقضاء ويحققوا معهم ويعرفوا علاش هاد الناس تاهوا، واش هاد الناس عندهم شي خلفية إجرامية أو ما عندهمش. ببرودة الدم طلقوا عليهم الرصاص وأردوهم قاتلين على الفور، وشخص آخر تم التوقيف ديالو وأحيل على القضاء الجزائري. احنا عمرنا ولا تلفظنا بشيء اللي يمس الوحدة الترابية فيه سوابق تاريخية، لكن احنا ما عمرنا ولا استغلينا الكسمة. كانت فيه ظروف، الجماعة تعدوا علينا في 63، احنا ما عندناش حتى جيش، مازال المجاهدين نازلين من الجبال ونازلين كذا، في التعداد نتاع الشهداء نتاعنا والمجاريح وكذا، يجي هاجم عليا بالقوات الخاصة والدبابات والهليكوبتر باش يدير لي طرف من ترابي. واش هذه الفكرة التوسعية هذه نتاع اللي شافوها نتاعهم واللي سمعوا بها عندهم فيها النص. يحاولوا انهم ينسون الجزائريين في الفشل الرهيب نتاع هذا النظام عبر اثاره مواضيع غريبه. بالتالي ما يحدث، ما حدث هو مصاب جلل، ما حدث هو سقوط ارواح مغربيه. شفنا لحد الان هناك صمت مطبق من طرف هذا النظام، القضاء لم يتحدث، يعني شادين جثه ومعتقلين شخص مواطن مغربي وعنده جنسيه فرنسيه، ولم يتحرك لا قضاء لا سلطات عليا لا اعلام لا الابواق الاعلاميه تجردت من الانسانيه، لم تتكلم عما حدث. كنتوا تضربوه، كنتوا تديوه، كنتوا تعذبوه، ويبقى حي بعدا تكون عنده غير شريك وليدي. من الشباب الجزائريين يدخلون تراب المملكه المغربيه ويتم معاملاتهم بطريقه انسانيه، لماذا العكس من الجزائر؟ هنا الفرق بين دوله عندها اصول وعندها عراقه وعندها رزانه او حكمه، وبين نظام حول دولتنا الى زريبه. لان كنا شفنا قبل ايام في بين الجراف وعلى المباشر من الكاميرات تصور جزائريين بغاو يتجاوزوا الحدود
نتاع الحدود ما بين الجزائر والمغرب، تعاملوا معهم حرس الحدود المغربي بحكمه وتحفظوا عليهما الى ان جاء فرد من حرس الحدود الجزائري وتسلمهم. علاش ما نديروش كما خوتنا المغاربه؟ علاش حرس الحدود الجزائري ما يتصرفش بحكمه مثل حرس الحدود المغربي؟ صحاب وليداتي راهم ما فاتوش، بغاو يموتوا هما حتى هما معاه. حنا تنعتبروا كما قلت من خلال هذه الوقفه، لا حنا ولا الاخوان ديال مختلف الهيئات الحقوقيه اللي معنا، هذا العمل هو عمل اجرامي، جريمه دوله، جريمه دوله ضد مواطنين مدنيين عزل. النقطه الثانيه كنعتبروا على انه ما قاموا به فيه خرق سفير لقواعد جنيف، كنعتبروا ما قاموا به فيه خرق للقانون الإنساني الدولي، كنعتبروا ما قاموا به ما كان له أن يكون انطلاقا من حسن الجوار، انطلاقا من الروابط المشتركة ما بين الشعب المغربي والشعب الجزائري اللي بدوره كاين ضد واحد الفئات واسعة منه على هذا الشيء اللي وقع. احنا ما فارزين هذا ما هذا حنايا، بصح ربي راه علي وعالم، الله ياخذ فيكم الحق. احنا ما يمكنش نتقبلوا هذا العمل وما يمكنش نسمحوا به، وكذلك تجي هذه الوقفه باش نسجلوا الاحتجاج ديالنا على الحكومه المغربيه والصمت الرهيب اللي طبقاته على هذه القضيه، وانه هذاك يعني الجواب ديال السيد رئيس الناطق الرسمي باسم الحكومه كنعتبره انا يعني غير كافي وغير شافي وغير مقنع. يعني القول بان المساله امام القضاء هذه احنا عرفناها قبل ما ينطق هو، ولكن كنا نتمناو ان نعرفوا الحكومه شنو هي الاجراءات والتدابير والمساطير اللي سلكتها، لان هادو مواطنين مغاربه طبقا للدستور وطبقا للقوانين وطبقا للمواثيق الدوليه، من حقنا كرأي عام حقوقي وكأمه مغربيه نعرفوا هذه الحكومه شنو دارت، ما دارت لهم حتى شي حاجه. ماش تصرفات، ماهوش جوار هذا، ماهوش وزيد وزيد وزيد. والناس تعرف الارهابيين في ذاك الوقت كل ساكنين في دي فيلا في اكادير، وعطينهم حراس وعطينهم دراهم وعطينهم باسبور دبلوماتيك. اعتداء ما كانش مرحله تفوت عام عامين ما فيش اعتداء علينا وعلى فيش. خلاص بركات. الجاليه المغربيه في فرنسا ما عندناش هالشيء، ما عندناش واحد ما يقتل واحد. جزائريين خوتنا ولادي خوتهم، واحد ما يفوت واحد. احنا الله يعمرها دار شي وليدات هما معايا هنا عندي في الدار. لذلك احنا كنطالبوا اولا من المنتظم الدولي باش يتحمل المسؤوليه ديالو وشاف بعينه، والراي العام الوطني والدولي عاين جريمه القتل ديال الدوله، وماشي جديد هذا الشيء على النظام الجزائري. النظام الجزائري اللي كيرعى منظمه ارهابيه فوق التراب ديالو اللي هي المنظمه ديال البوليزاريو، واللي كتقوم باعمال منافيه واعمال ماسه بالحقوق وكتقيس السياده ديال المغرب مره وكتزمدها بالسلاح وكتأويها باش تقوم هذا العمل الاجرامي، ماشي غريب عليها تقتل جوج الناس ببروده الدم. ودي علاش فين هذا الشيء؟ علاش ما تقتلوش؟ علاش كبوتوا في وليدي 5 رصايص؟ علاش؟ احنا نعرفوا قيمة الحروب، احنا شعب مقاوم ونعرف قيمة الحرب ونعرف قيمة البارود. سمعت؟ من ما مشى حتى التوارك. وعلى أدعو بني وطني إلى الاستنكار والتعبير عن غضبهم مما اقترفه هذا النظام الذي لا يريد أن يجنح إلى السلم، لا يريد أن يطوي الصفحة، وهو الذي هذه الصفحة التي يعني صفحة المآسات هو اللي تسبب فيها. يعني منذ الاستقلال أو منذ 1962 وإحنا في صراع مع الجار، صراع لا معنى له لا مبرر له. مرة أخرى نعبر عن تضامني. السلام عليكم. اولا الله يرحم الشابين المغربيين اللي توفاو، الله يشافي الشاب اللي في السبيطار، والله يطلق سراح الشاب اللي باقي محتجز عند السلطات الجزائريه. انا اللي ما فهمتش هو ملي كتبت تدوينه كندوي فيها على المسؤوليه ديال فرنسا، انا عارف راسي اش كنكتب، ما كنتكلمش عن فراغ. اولا الواحد الا كيحمل الجنسيه ديال شي بلاد، هذيك البلاد كتحرك على ودو سالينا، تكون عنده جنسيه مزدوجه، يكون عنده اصل من بلاد واحد اخر، من المغرب ولا من هنغاريا ولا من اي قنت، هذاك الصمت مريب، وهذاك الصمت كيبين بانه هذيك الدوله ما عطياش قيمه للفرنسيين من اصول مغاربيه. سدات مادام بعد هذه النقطه هذه نحيدوها، وخاص يكون هناك تحرك من طرف السلطات الفرنسيه، لان المشكل اساسا وقع في مياه اقليميه جزائريه، لان هذوك الوليدات دخلوا بالخطا.
ردة الفعل كانت وحشيه وهمجيه. الله ينصر محمد السادس وبغينا حقنا يبان حتى حنا، ولكن هذوك الوليدات دخلوا بالخطا وما عندهم جواز فرنسي. دونك المشكل الاساسي كاين ما بين فرنسا والجزائر. الان نتكلموا على الاصول المغربيه، الناس كيتحاملوا بزاف على المغرب، كيعايروا البلاد وما كيخليو ما يقولوا حنا رخاص عند الدوله. راه المشكل وقع مع دوله انت قاطع معها العلاقات الدبلوماسيه وسد معها الحدود وانقطع انت وياها، ودوله حمقاء ما عندها ما تخسر. ربي خصنا يبينوا لي حق وليدي. الصحافه المغربيه النازيه الحوضه بطبيعه الحال حاضره معنا امام البرلمان المغربي. اليوم بزاف الناس تفاجئوا بالتواجد ديالي هنايا، لاني البارح انا جيت من اسبانيا وابيت الا اني نجي كجزائري، ودخلت الاراضي المغربيه معزز مكرم الحمد لله. كان احسن استقبال، احسن تعامل، ما كانش هناك حاجزه ولا حساسيه لا من الموظفين المطار حتى شي واحد. دخلت ثلاث البلاد، جيت الحمد لله اليوم حاضر هنايا تندد كجزائري وتنواسي خوتي المغاربه والشعب المغربي، وتنقدم يعني التعازي ديال الاسره الكبيره والاسره الصغيره تاع الشهداء عند الله يحتسبوا، لان هذو الشهداء اللي توفاوا على ايادي الغدر والمغول والتتار اللي مارستها الاجهزه الجزائريه ضد الناس هذو بطبيعه الحال. سيد الرئيس، طرح في نفس السياق موضوع انبوب الغاز المار عبر المغرب الى اسبانيا. يعني هل الجزائر اتخذت قرار في موضوع عدم تجديد العقد الذي سينتهي نهايه شهر اكتوبر؟ احنا عندنا الانبوب تاعنا 51% جزائري و49% اسباني، ورانا نمونوا به اسبانيا، وماناش محتاجين الانبوب القديم لان ما بقاش. احنا تفاهمنا مع الاصدقاء، يعني نعتبرهم دوله صديقه وصديقه قريبه لنا بزاف في اسبانيا، على اساس ان احنا نضمنوا لهم في حال لا قدر الله في حال ما تكون فيه خلل في اللي يسموه، احنا البواخر كلها نتاعنا تمشي لاسبانيا وتديها لهم غاز مميز. كاين تخوف من طرف اسبانيا سيدي الرئيس؟ كاينش تخوف. الجيم هذا راه في عمره 30 سنه، ما يقارب 30 سنه عمره ما كان فيه. علاش بغيت انبوب الجديد يكون فيه؟ قيسي محمد اخ تاع قيسي بلال اللي توفى اللي شراو عليه. كنا في السعيديه في لامارينا، يا انا وخويا وثلاثه تاع صحابي وواحد ولد عمي وجوج صحابي، كنا 5. دينا 4 تاع لي جيتسكي، خرجنا نحوسوا. هذه الجريمه مرتكبه وهي فعل غير معزول، مردها تصريف النظر عن الضربات الموجعه التي تلقاها النظام وعن الهزائم التي يحصدها النظام، لانهم حاليا الان يريدون تصريف نظر الشعب الجزائري الذي غضب مؤخرا عن رفض الجزائر في ملف البريكس، غضب بشده عن الكذب نتاع عبد المجيد تبون، وبالتالي يقومون بهذه المحاولات بهذه الجرائم النكراء. الجزائري قال لك بان عطاهم انذار ورصاص. فين هو الانذار؟ كاين 4 الفيديوهات حطاتوا الصحافه الجزائريه النازيه، كاين لان هناك صحافه جزائريه نازيه، وحطوا الشباب اللي كانوا حاضرين في هذيك الوقيته. ما كاينش انذار. فين هو الانذار؟ كنت تعطى الانذار كنت الناس رجعوا. بالعكس هما كانوا تيحاولوا يغرقوهم في الاول، كانوا تيضربوهم. كاين واحد الفيديو شفتو انايا تيحاولوا يغرقوهم المره الاولى، من بعد عاد تيراو فيهم. هذا يؤكد على ان الفعل كما قلت لكم غير معزول. هذا يدخل ضمن مخطط الغايه منه نيل رد من طرف المغرب كي يتم توظيفه داخليا. الرد طبعا هم يريدون أن يصوروا المغرب على أنه يعتدي على الجزائريين، على أنه يؤذي الجزائريين. فشلوا منذ 2 سنين، استعملوا موضوع الحرائق، استعملوا موضوع المخدرات، استعملوا يعني جميعا. هذه آخر خرجة لهذا النظام، استهداف أرواح المغاربة على الحدود ما بين الجزائر والمغرب. ولا ولينا قلبنا عاود على طريقنا، ولينا نروحوا. مين روحنا وصلنا لكاب دولو، 2 تاع لي جيسكي بقاو يسينياليو ليسونس كملنا. 2 تاع لي جيسكي كنا ريزيرف، نتمشاو ساعتين. وصلت 7:30، وصلنا مجات لامارينا بصح تلفت لنا لامارينا تما اللي نقاريو لي جيسكي. تلفنا غادي زدنا ساعتين تنلقاو روحنا في الجيري. كي درنا باش عرفنا باللي حنا في الجزائر، جاتنا لامارين الجيريان، واحد الزوجة كحل ظلمه ما نشوفوا والو. حنا كنا هاملين، من شفناها جات عندنا ضربتنا
ضربت دو جيتسكي وانا كنت هارب، انا كنت نجن ما قاصتنيش، قاصت لي دو جيتسكي قاصتهم. وخويا جيت حدا خويا هضرت معاه قلت له وي واش تا قالوا لك دار لي غير بيدو زعما روح راه تما السعيديه راه من هذيك الجهه. واللي قلبنا على طريقنا، من قلبنا على طريق من جينا مروحين للسعيديه الرافال بقى يلغى، بقاو يتشيروا علينا. انا الحمد لله منعت. خويا مسكين قاسوه ب4 تاع الرصاصات، صاحبي عبد العلي الله يرحمه ضربوه تا هو قاسوه، صاحبي اللي بالجيسكي بوحدو عاود ضربوه بالزوجاك قلبوه وراهم بليسي، طلعوه معاهم في الزوجاك طلعوه ومشاو. هي طبعا ما دارش الخير في المواطنين الجزائريين، فكيف غادي يدير الخير في المواطنين المغاربه؟ كنا شفنا كيفاش يطلق الرصاص الحي عن الجزائريين الذين يحاولون الهروب من واقعهم البئيس الحراقه، في حين كما نشوفوا القوات البحريه الاسبانيه وحتى القوات البحريه المغربيه. يعني لما تتلقى شفنا البحريه المغربيه استقبلت بحاره جزائريين تاهوا تم الاحسان اليهم. نشوفوا لا غوارديا سيفيل الاسبانيه بالمئات يصلون الى السواحل الاسبانيه، لم نرى يوما انهم اعترضوا او اطلقوا الرصاص الحي على الجزائريين. ويانا تحت قعد طومبان ما بين السعيديه والجيري وبورساي في الحداده، وخويا تا هو اون بان هذيك حدايا واحد 100 متر ولا 200 متر تا هو اون بان. ومن تحت اون بان خفت انا، كانت الليل بقيت نزقي بلال عبد العالي بلال، نزقي بلال عبد العالي بلال، تا واحد ما يجاوب. ضربت 5 دقائق ولا بلال خويا مسكين بواحد الصوت رقيق دار لي وي، ونسمع طاح في الماء، طاح في الماء. ونزيد نزقي بلال شوف هضر معايا غير بو موا، شوف فيا غير بو موا، ما يجاوبش. عبد العالي جاوب دار لي وي طاح، تا هو طاح في الماء. اختي هادشي تهضري مع دوله اللي عندها لا مارين، عندها اجهزه قاريه واعيه مثقفه. يعني نورمالمون هاد الطريقه اللي خدموا هما، حنا باش تعرفي الحدود اللي كاينه في السعيديه وما بين الجزائر والمغرب حدود بحر. يعني الناس تعوم هنا وتعوم هنايا، شنو غيدوزوا الناس في الجيسكي؟ شنو غيهزوا؟ هما اصلا ما كانوش لابس حوايج، لابسين الجيلي ديالهم، كان يعطيهم انذار. هادشي تنعرف انا، هادشي الناس يلقاو في البحريه الملكيه اللي تعطى لهم انذار الاول والانذار الثاني عاد يكون هجوم. الا كان السيد مسلح، هاد الناس هادو كانوا مقصودين وقاصدين انهم يحاولوا يزرعوا واحد الشوشره في هاد الوقيته هذه. لكن اللوم ليس فقط عن هاد الافراد تاع الحرس الحدود، اللوم عن قادتهم الذين يعطوهم اوامر بالاعتراض بالرصاص الحي لكل شخص تجاوز الحدود، وهذا فعل منافي للقانون الدولي. فاليوم انا الوقفه ديالي هنا تنقدم التعازي ديالي للعائله الكبيره والصغيره تاع الشباب هادو اللي ماتوا وتنواسيهم. واليوم وجودي فوق الاراضي المغربيه وفي النهار بالضبط قدام البرلمان المغربي باش ناكد على حاجه وحده، بانني انا كجزائري تنقول انا تضامن مع خوتي المغاربه في يعني في المشكل اللي وقع، لانه ضلنا في خطر. انا ملي سمعت الخبر اقسم بالله خليت خدمتي وجيت باش نكون حاضر اليوم هنايا. كان شويه ريح وجيت اون بان، كان يديني مشيت الجزائر الريح من فوق الجيسكي هنا، كان يديني كنت نضرب هكا بيديا باش نمشي للسعيديه، باش نزيد زعما في الشط تاع السعيديه. ماشي الحقد، كاين شي حاجه اكثر من الحقد، وحنا هادشي تنشوفوه. الناس هادو حاقدين على الشعب كله، على الشعب الجزائري، عاد حاقدين على الشعب المغربي، لان حنا تنهضروا على شكون سياد البلاد. ما يمكنش بلاد قد الجزائر ما مسيرها واحد السيد ما تيحرك حتى شي حاجه، لان كاين ناس واحد اخرين تيسيروا البلاد. هذا هو المشكل اللي واقع. تولي تقلب على المطيشه في السوق تلقاها ب 700 درهم. دابا هي نتوما شنو باغيين؟ هاد الناس اللي هاد الفتنه هادي كامله، واو خصنا اش خاصك؟ قطع العلاقه الدبلوماسيه، سد الحدود، سياسيا انت ذكي بسياسه اليد الممدوده ولا اي حاجه واحده اخرى. داك ذكاء مغربي، علاش؟ لانه الملك عندما يتكلم عن اشياء بحال هذه كيفكر في مصلحه المواطن. هو الاول اللي عايش في امان في المغرب، ما كيتفرقوا عليه قنابل، ما كيطرا معاه حتى شي حاجه، ولان المسار ديال البلاد يحتاج الى السلام. يكون مناكفات، يكون برود سياسي، يكون تنافس استراتيجي، تكون حرب بارده، كاع ما عندنا حتى شي اشكال. ولكن علاش فرنسا ما تدويش؟ المغرب يقدر يعزي في الضحايا، يقدر يقدم مساعده للعائله، يقدر يتكلم كاع في الامم المتحده، ولكن المشكل اساسا ما بين فرنسا
والجزائر هذوك الدراري دخلوا بالغلط المياه الاقليميه الجزائريه. نهار الجزائريين دخلوا بالغلط للمغرب راه ما تسنى واحد الجندي جزائري جا هبط وداهم. ما اكلات والو، نقصت في البحر، نضرب بيد، نعوم بيد، ونجبد جيسكي بيد باش نريح عليه من نعيا. ولكن انت كتعامل مع بنادم ما عندوش العقل. وبركه من التحامل على البلاد، الله يرحم اللي ماتوا وما لقاوهاش فرصه اننا ندوزو. ما لقيتش انا عارف مغاربه ولا ناس واحد اخرين اللي كيكسبوا داكشي. واللي بغى يفهم، اللي حافظ وما فاهمش هذيك هضره وحده. تنسمع واحد الموتور نعلي هكا راسي، هذا غير في الماء، نعلي راسي نشوف الزوجاك تاع المغرب، لا مارين رويال، جندرميري رويال دو ماروك. السلام عليكم. تعازيه الحاره فريمون العائله ديال ولادنا اللي صدمونا فيهم وحرمونا منهم. هاد الكلاب هادو فريمون هادشي ما خصوش يدوز مع الكرام فريمون. والله باسم الله الوطن الملك يفوكم بوش فريمون، حيت دابا ملي وصلوا انهم يقتلوا لنا ولادنا ما بقى ما يتقال فريمون، ما بقى ما يتقال. مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اليوم نحن ندين هذا العمل. تعافرت طلعت فوق الجيتسكي، وبقيت نريش لهم ونزقي واو. ابخي ضربوني بالضو، ضربوني هكا بالضو، قربوا لي قالوا لي فين راهم الاخرين. قلت له غير واحد جاسكي اللي راه باين اللي كان راكب فيه خويا، راه بان لي مليح. ندرس كافة الإمكانات لمتابعة مقترفي على المحاكم الدولية ومراسلة الهيئات الأممية المعنية. هذه وقفة رمزية للتعبير على رفضنا للتوجه نحو الحرب والتصعيد بالمنطقة، وستتبعها خطوات أخرى على مستوى الأمم المتحدة وعلى مستوى مجلس حقوق الإنسان، وبالتنسيق مع بعض المحامين الدوليين والوطنيين سنقوم برفع دعوى قضائية ضد قادة الجيش الجزائري في المحاكم التي لديها ولاية دولية. تحية حقوقية، ما ضاع حق وراءه طالب، وكل التعازي لأسر الضحايا الذين راحوا ضحية الغدر الجزائري ديال نظام جبان يقتل الأبرياء، يقتل شعبه، يذهب إلى المنطقة في واحد الباب مغلق من أجل التصعيد ومن أجل الحرب وسفك الدماء. كان السيد الرئيس بتعيين. المهم حنا اسبانيا ما نزيدش نمونها بالجابه خلاص نهائيا. يعني لا يوجد لن يكون هناك غاز جزائري في المغرب. مازال ما خديناش قرار. العقد اللي بيناتنا حتى ال 31 اكتوبر من تم ربي يدير تاويل. السيد الرئيس كان هناك تعيين ستيفان دي مستورا كمبعوث خاص للأمم المتحدة للصحراء الغربية. يعني هل هذا التعيين سيسرع من من إيجاد حل سياسي للنزاع في الصحراء الغربية؟ دي مستورا احنا أول ما نطقوا باسمه هذه راه عندها شهور احنا رحبنا به، كانوا رافضينه هما راهم قبلوه، ونتمنى له التوفيق في المهمة نتاعو. فيش الأمم المتحدة مطالبة باش تلعب الدور نتاعها. ملف الصحراء الغربية موجود على مستوى لجنة تصفية الاستعمار. حتى الولايات المتحدة رحبوا بدي مستورا ورحبوا معناه باللي المشكل راه مطروح. قضية الصحراء الغربية ماهيش في لجنة اجتماعية ولا كذا ولا هذا، في لجنة تصفية الاستعمار. لامينورسو موجودة من أجل هذا الشيء. باقي دروك هما يتستروا وراء دولة أخرى اللي عندها حساب مع الجزائر. وهي؟ هي معروفة. Est-ce qu'on peut espérer un ralliement d'autres pays africains à la cause sahraoui, Monsieur le Président? L'Afrique est toute pour la décolonisation. Surtout avec le... Il y a des jeux, il y a des enjeux, mais je ne veux pas dire des choses. سيد الرئيس، ننتقل إلى موضوع ليبيا، لأن هناك انتخابات في نهاية السنة، انتخابات عامة، والجزائر سندت هذا المسار. والجزائر كذلك احتضنت قمة دول الجوار، وزراء الخارجية.
يعني هل لكم امل ان تنظم هذه الانتخابات في ظل هناك صراعات او بين عده قوى في ليبيا؟ يعني بعض يعتقد ان هناك من يريد عرقله المسار. هو فيه لا يحوس يعرقل بصفه غير معلنه. في عناصر التفرقه موجوده، ولازم الدول العظمى تتداخل يعني بكل شفافيه في هذا الموضوع. احنا من البدايه من برلين وقبل برلين صرحنا ان احنا عندنا الحل النهائي والشفاف هو الانتخابات. في النهايه اصبحت مطلب تاع الامم المتحده. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وإنا لله وإنا إليه راجعون. تخيل معايا تكري جيتسكي من مارينا ديال السعيدية باش تمشي دوز العطلة ديالك وتمشي تدور شوية في البحر، تجلى في البحر وتدخل الحدود بحرية ماشي ديالك وترجع جثة هامدة. هادشي اللي وقع للشابين بلال وعبد العالي الله يرحمهم ويسكنهم فسيح جناته. زوج من خيرة شباب المغرب جنسية فرنسية جاو كأي جالية مغربية باش يدوزوا العطلة ديالهم في بلادهم. كانوا في مارينا ديال السعيدية، كراو جوج ديال الجيتسكي، كانوا 4 ديال الدراري. لحد الآن جوج منهم تلقاو الجثة ديالهم هامدة، واحد منهم تعتقل وتحكم عليه مباشرة ب 18 شهر ديال السجن، والرابع مازال ما عرفناش واش عايش ولا ميت. ما عرفت ما نقول. غير تخيل معايا انت جالس في بلادك، جاي من بلادة الناس، ضارب تمارة العام كاملو وجاي باش تصيف في بلادك، وكاري جيتسكي وتلفتي في البحر، ما حراق ما بزناز، وليدات نقيين متقي الله سبحانه وتعالى، داخلين تتجلاو في البحر بلي جيتسكي ديالهم. حتى كتجي عندهم القوات البحرية الجزائرية، الاحساس ديالك في ديك اللحظه غتفرح، الحمد لله جا العوين اللي غادي يعتقني من هاد التيهه هادي اللي تتمنى. حتى كتفاجئ انهم لا حول ولا قوه الا بالله يرميوك بالرصاص بدون اي انذار ولا مقاومه وكيلوحوك جثه هامده. أنا كما سبقت قلت للزميلات والزملاء ديالكم، هذه الوقفة كتجي تنديدا بجريمة القتل اللي تعرضوا لها الشابين المغربيين فوق المياه الإقليمية بالجزائر في المنطقة المحاذية لمنطقة السعيدية، بعد ما كانوا تيتحركوا بجيتسكي ديالهم فوق في البحر. بطبيعة الحال هاد الناس مدنيين وعزل، ما كانوا حاملين أسلحة، ما كانوا حاملين رشاشات، ما كانوا حاملين بنادق، كانوا في وضعية سلمية تاهو كما كيمكن يوقع لأي إنسان. كان من المفروض على النظام الجزائري في شخص المؤسسة العسكرية ديالو يستعمل التقاليد والأعراف اللي كتنص عليها القوانين المعمول بها. هاد الناس في حالة الحرب الإنسان تيرفع غير راية بيضاء ما كيتيريوش فيه، فما بالكم هاد الجوج هما طلبوا الاستغاثة وقالوا احنا تلفنا في هاد المنطقة هذه، وقلنا ودي هاد الوقفة هذه كتجي لأنه الرأي العام من حقه يعبر على موقف ديال التنديد وديال الشجب لهذا التصرف العدواني الغير الإنساني المخالف للمواثيق الدولية والماس بالاتفاقيات جنيف الأربع، وخرق فيه القانون الدولي الإنساني النظام الجزائري. قال لي وبقى انت في الجيتسكي ورحنا جايين نديو. قلت له عمو غير طلعني معاك في الزوجاك راني سخفان، انا غادي نموت، اني ميت بالعطوش وعييت، راني غادي نموت، غير هزوني معاك. قال لي لا قعد، بلا تمشي معنا قعد فوق الجيتسكي نتاعك غادي نوليو عندك. مشاو للجيتسكي تلاقاو معمر دم وخاوي، لي كوخ كانوا طايحين، ضربوا هكا باللامبه في البحر باش يرقبوا شويه، ما تلاقى حتى واحد. ربطوا الجيتسكي مع الزوجاك، جاو به لعندي، ربطنا الجيتسكي نتاعي في الزوجاك، عاود طلعت معاهم ومشينا ساهتين لا مارينا. بغينا ناكدوا كذلك من خلال هذه الوقفه على العلاقات المتينه بين الشعب المغربي والشعب الجزائري. احنا ما يمكنش لا هذا الحديث ولا اي حديث اخر يغير الموقف ديالنا بان مستقبل
الأمم ومستقبل الشعوب هو واحد: النظام الجزائري الراعي للمنظمة الإرهابية ديال البوليزاريو والراعي للإرهاب والجرائم اللي هي عابرة للحدود. أنا عندي واحد السؤال: علاش ملي وقعت نفس الواقعة وبحارة جزائريين دخلوا للحدود البحرية المغربية تم تحذيرهم فقط ورجعوهم للحدود ديالهم، ما تيراو فيهم، ما ضربوهم، ما تعداو عليهم، ما اعتقلوهم، ما حتى شي حاجة؟ قضية خاصها ترجع قضية رأي عام. ولادنا ما شايطينش علينا، ودم ولادنا نفديوه بدمنا. وكذلك لعدم احترامه للجوار وعدم احترامه لمدنيين عزل جعلنا نديروا هذه الوقفة هذه. النقطة الثانية اللي من أجلها كنديروا هذه الوقفة هو التنديد وشجب الموقف الغريب والغير المفهوم للحكومة المغربية اللي ما عبرت ولو على أي موقف باستثناء التعبير البائس واليتيم والغير المفهوم للسيد الناطق الرسمي باسم الحكومة، واللي اعتبر على أنه هذه القضية بين يدي القضاء، مع العلم أننا كحقوقيين وكرأي العام سبق لنا يعني علمنا عن طريق وسائل الإعلام من خلال البلاغ اللي صدرته النيابة العامة لدى محكمة الاستئناف بوجدة، اللي عطات الأمر ديالها للدرك الملكي باش يتفتح بحث هذا الموضوع. حنا هذا البلاغ عرفناه، ولكن بغينا الموقف ديال الحكومة. شنو هو الإجراءات؟ شنو هو التدابير؟ شنو المراسلات اللي عملتيو؟ شنو هو الموقف اللي خديتيو لدى المنتظم الدولي؟ وقتلوا لي خويا مسكين بلال صغير عنده 29 عام، هذه بنته هذه مسكينه عندها عام ونص. 29 عام قلت لك بنته، شوف ما عارفه ولا ما فاهمه والو. درك هنا والله الا وليت باها، انا باها درك. والبنت عاود عندها شهرين راه في الدار، شهرين امينه. ولادنا خاصو يرجع. كان طالب من السلطات المغربيه بالتدخل وارجاع جثه عبد العالي مسكين اللي باقا في الجزائر، وارجاع الولد اللي تحكم عليه ظلما وعدوانا ب 18 شهر، والبحث على الوليد الرابع. حسبي الله ونعم الوكيل. ما عندنا سلاح، ما عندنا دروغ، ما عندنا والو. كون قالوا لنا روحوا راكو غالطين ولا خرجوا معنا للشط نديوكم معنا الكوميساريه نمشيو معاهم. علاش تشيريو هكا قتلتو هكا عباد الله مسكين اللي مات مع خويا؟ الماء خويا رماه الماء في السعيديه، جابوه لنا الحمد لله، جابوه لنا لي سوكور تاع السعيديه. وصاحبي عبد العلي مشاور رماه الماء في زازا. دونا لو كور والديه راهم هابلين مساكين، راهم هابلين والديه، وواحد قابضينو حاكمين عليه بالحبس، راه في الحبس. والاخر قلت لك النقادي مسكين عبد العلي راه رماه الماء في بالوما، رماه في بالوما، واحد البحر سميتو بالوما مشد بورصاي، وما بغاوش يردوه لنا. والديه راهم هابلين، خوتو كلشي راهم هابلين خويا. المسألة الثانية كنطالبوا ان القضاء لما يستوفي الاجراءات اللي قام بها يطلع الراي العام الوطني والدولي بما قام به. وحنا كرابطه مغربيه المواطنه لحقوق الانسان وكذلك العصبه المغربيه ومختلف الحركات الحقوقيه اللي معنا غادي نديروا مساطير امام المنتظم الدولي كما موالفين كنعملوا دائما. عملنا الحقوقي هذا يومي، كنرصدوا الخروقات ومدى احترام هذه الدول ديال منطقة المغرب العربي يعني الحقوق والواجبات اللي تتخولها المواثيق الدولية للمواطنين بهذه المنطقة. مع العلم أن هذا الفعل فعل جرمي العالم كله شهده. بغيت كذلك نشكركم جميعا ونشكر الإخوان اللي جاوا من مختلف يعني البقاع. هذه الممارسات اللي كيغذيو بها أبناء ديالهم وكيغذيو بها كنقولوا لهم راه انكم لن تنالوا من العلاقات المتينه والعميقه اللي كتربط بين الشعبين، لاننا شعب واحد ومصير واحد، وما يعني مصير النظام العسكري الا الزوال، لان الانظمه الشموليه تنقضي في هذا العالم وما يمكنش هذا التصرف هذا نسكتوا عليه، وما يمكنش الدماء الطاهره ديال هاد الشابين اللي كنتقدموا لاسرهم باحر التعازي تمشي سوداء. شكرا لكم. محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.